Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alors donc on a déjà commencé le cours équation d'une droite, معادلة مستقيم. Dans la première partie, l'équation réduite d'une droite. Alors donc عرفنا بلي une droite راه l'équation réduite ديالها il est sous la forme على شكل ax y égale ax plus b. Voilà. Donc n'importe quelle droite يعني اي مستقيم راه l'équation réduite معادلة مختصرة كتكتب على هاد الشكل. وشفنا كيفاش كنعرفوا يعني واحد النقطة A واش appartient ou n'appartient pas à cette droite. قلنا كنعوضو y A. فوالا مثلا A عندي فيها 4 3 دونك قلنا كنديرو y A هي 3. فوالا وكنجيو كنحسبو A fois x A plus b. فوالا دونك y A كنعوضوه بهاد لو نومبر وكنجيو كنحسبو هادي يعني كنعوضو هاد x 4 خاصنا نلقاو لو ميم ريزولطا. فوالا y A كتساوي 3 دونك هادي حتى هي خاصنا نلقاو فيها 3. فوالا هنا كنقولو appartient. سينون الا لقينا هنا ان نومبر وهنا لقينا ان اوتر نومبر دونك كنقولو n'appartient pas. فوالا دونك هادشي اللي درنا في ليكواسيون ريدويت دون droite. وقلنا بلي هاد A هو لو كويفيسيون ديريكتور كيتسمى معامل موجه وهاد B هو لوردوني à l'origine. فوالا دونك هادشي هو الأهم اللي درنا في ليكواسيون ريدويت دون droite. وشفنا لي كاب بارتيكوليي يعني الحالات الخاصة فاش كيكون عندي اون droite باراليل يا إما مع لاكس دي زابسيس أو لا لاكس دي زوردوني. راه شفنا يعني كيفاش كتكون يا إما y إيغال أو لا x إيغال. فوالا alors دابا غادي ندوزو لا دوزيام بارتي اللي هي déterminer l'équation réduite d'une droite. alors دابا كيفاش كنحددو هاد l'équation réduite d'une droite. alors deuxièmement déterminer l'équation réduite d'une droite. alors donc comment déterminer une équation réduite d'une droite AB soit A B deux points de cette droite. إذا دابا عندي واحد لا droite AB هي فيها دو بوين يعني كاين لو بوين A وكاين لو بوين B. فوالا وبغينا دابا نحددو هاد ليكواسيون ريدويت ديال لا droite AB. فوالا alors donc شنو كنديرو لا بروميير ايتاب. alors donc la première étape المرحلة الأولى شنو كنديرو donc on regarde si les points A et B ont la même abscisse c'est-à-dire XA égale à XB. alors l'équation réduite de la droite AB est tout simplement X égale à XA. voilà donc باش نفهمو هادشي دابا donc قال لك la première étape المرحلة الأولى يعني كنشوفو هاد لي دو بوين دو بوين A وهاد دو بوين B واش عندهم لو ميم abscisse. فوالا واش عندهم هاد x لو ميم. باغ اكزومبل عندي واحد النقطة A عندها جوج 5 وعندي واحد النقطة B عندها جوج ناقص 1. فوالا دونك هادشي راه كنا درناه. دونك شنو هي ليكواسيون ريدويت ديال هاد لا droite AB. لا droite AB شنو هي ليكواسيون ريدويت ديالها. c'est simple. شنو قال لي هنا قال لك دونك l'équation réduite de la droite AB هي x égale à xa يعني x تساوي هاد xa اللي كاين هنا. دونك هنايا l'équation réduite غادي تكون x égale à 2. فوالا حيت عندهم لو ميم abscisse. فوالا دونك داكشي علاش قلنا l'équation réduite هي x égale à 2. si alors le deuxième cas دونك هاد المرة إلا كان عندك لو ميم ordonnée. هاد المرة مثلا عندك واحد لو بوين A عندها 1 moins 3 واحد لو بوين B عندها مثلا 0 moins 3. voilà alors donc dans ce cas عندهم le même ordonnée. donc هنا l'équation réduite ديال la droite AB اش غادي تكون y égale à moins 3. voilà حيت عندهم le même ordonnée. voilà donc هذه هي la première étape. donc هاد الحالات راه ساهلين. ها الحالة الأولى وها هي الحالة الثانية. alors donc le problème هي إلا كان عندي بحال هكا 2 3 و B عندك فيها moins 1 5. فوالا دونك قلنا دابا اشنو كندير. المرحلة الأولى كنشوف واش عندي لو ميم abscisse bien sûr non. واش عندي لو ميم ordonnée non. فوالا دونك هاد الحالة هادي راه خارجة على هادشي اللي قلنا هنا في لا بروميير ايتاب. دونك هاد الحالة هي اللي غادي نديرو في لا دوزيام ايتاب. فوالا دونك
قال لي ليكواسيون ريدويت ديال لا droite ا بي وعطاني 2 بوين. دونك كنشوف لي كوردوني ديال لي 2 بوين واش عندهم لو ميم ابسيس اولا عندهم لو ميم اوردوني. الا كان عندهم لو ميم ابسيس راه ليكواسيون ا بي كتساوي اكس ايغال ا 2 اولا 3 اولا اللي كان هنايا. الا كان عندهم لو ميم اوردوني راه كنقولوا ايغريك ايغال داك الاوردوني اللي عندهم. فوالا الوغ ندوزو دابا لهاد لو كا اللي قلنا هنايا، يعني ما عندهمش لا لو ميم ابسيس ولا le même ordonnée. Voilà la deuxième étape. Lorsque x a différent de xp, y a différent de yb. Alors dans ce cas, on calcule le coefficient directeur de la droite AB avec la formule. Donc il a كان عندي هاد المرة x a ماشي هو xb و y a ماشي هو yb، كنحسبو هاد المرة le coefficient directeur. Voilà donc ها هي الطريقة كيفاش كنحسبوه. دونك قلنا لا فورمول جينيرال يعني الشكل العام ديال ليكواسيون ريدويت ديال droite ها هو. دونك اشنو كنلقاو هاد ا هو اللي خاصني وكنقلبو على بي حتى هو. فوالا الوغ دونك بشرط مثلا هادي لا droite دي خاص يعطيني 2 بوين اللي هما كاينين في هاد لا droite، مثلا ا و بي ولا سي و دي ولا هذا هو الشرط اللي خاص يكون عندي باش نلقى هاد ا ونلقى بي. فوالا دونك ا كيفاش كنلقاو ا ها هي لا فورمول. مثلا عطيتك ا عندها 4 5 و بي مثلا بي عندها 2 3. الوغ دونك هنا اشنو كنديرو باش نلقاو لو كويفيسيون ديريكتور؟ ها هي القاعده كنديرو y b موان y a على x b موان x a ايغال وكنعوضو y b. دونك ها هو y b هي 3 موان y a موان 5 على x b موان x a موان 4. فوالا وكنحسب. فوالا دونك هذه هي الطريقه. دونك راه غادي نديرو دي زيكزامبل. فوالا دونك راه شفنا كيفاش يعني كنديرو. Alors donc exemple 1. Donc dans un repère orthonormé, on considère les points A et B. Déterminer l'équation réduite de la droite AB. Voilà donc هادشي اللي كيقول لك يعطيك 2 بوين وكيقول لك عطيني l'équation de la droite. Alors donc كنبداو on a يعني la droite AB ها هي l'équation réduite ديالها راه est de la forme y égale à x plus b. Voilà اي مستقيم راه ليكواسيون ريدويت ديالو كتكتب على هذا الشكل. فوالا دونك اشنو خاصنا نلقاو حنا؟ خاصنا نلقاو هاد ا وخاصنا نلقاو بي. فوالا دونك غادي نبداو بأ. ديما كنبداو بلو كويفيسيون ديريكتور. دونك كنبداو شيرشون ا. فوالا دونك يعني كنقلبو شيرشون يعني نبحثو عن ا. دونك ا ايغال دونك ها هي القاعده ا ايغال y b موان y a sur xb moins xa. فوالا ايغال. الوغ دونك فينا y b؟ دونك راه عرفنا بلي اي نقطه مثلا ام راه عندها x وعندها y. ديما y كيكون على اليمين هو y x كيكون على اليسار. دونك y b دونك ها هو y b moins 2 فوالا moins y a moins 1 xb ها هي xb هي 3 moins xa moins 2. Voilà est égal moins 1 moins 2 moins 1 هي moins 3 sur 1 moins 3 sur 1 راه هي moins 3. Voilà donc AB l'équation réduite ديالها. دونك دابا راه لقينا هاد a باش غنعوضوه moins 3 moins 3x plus b. Voilà دونك اشنو خاص باقي هاد ليكواسيون ريدويت؟ خاصها هاد بي هذا اللي خاصنا نلقاوه. الا لقينا بي راه صافي. الو دابا شيرشون يعني كنقلبو نبحثو عن بي. فوالا الو بي كي غادي نديرو ليها بويسكو نختارو واحد النقطه من هادو مثلا ا بويسكو ا ابارتيان على droite ا بي. الوغ دونك ا بما ان هاد ا ابارتيان على droite ا بي يعني كنجي كنعوضو هنايا y ب y ا وهاد x ب x a. كنجي كنقول ليه دونك y a تساوي موان 3 x a بلس b. فوالا علاش عوضنا هنا ب a؟ حيت a
appartient يعني كاينه في هاد لا droite يعني عندي الحق انني نعوض y a هنايا هاد y يمكن لي نعوضو ب y a وعندي الحق نعوض هاد x ب x a فوالا الوغ دونك y a ها هي y a 1 فوالا égal à moins 3 fois x a ها هي 2 plus b فوالا ها هي دابا المعادله ليكواسيون خاصني نلقى هاد b هو l'inconnu المجهول moins 3 fois 2 هي moins 6 plus b فوالا دونك b اش غتساوي دونك نخليو b هنايا وغادي نجيبو 6 وغنبدلو ليها الاشاره فوالا دونك b اش لقيناها كتساوي 1 plus 6 هي 7 فوالا دونك اذا AB l'équation réduite ديالها دو بوين égal A راه لقيناه قلنا هو moins 3 x و B راه لقيناه plus 7 فوالا كون لقينا moins 7 غنديرو هنا moins 7 اذا ها هي l'équation réduite دونك راه ساهله راه كنتبع غير هاد لي زيتاب هاد المراحل اللي درنا هنا cherchons A cherchons B راه الطريقه كيفاش كنلقاو B وصافي هادشي اللي كاين alors donc ندوزو l'exemple 2 حاولوا ديروا pause la vidéo وحاولوا تجاوبوا عليه donc voilà l'exemple 2 donc dans un repère orthonormé on considère les points C et D هاد المره les deux points C et D déterminer l'équation réduite de la droite CD voilà donc d'abord on a l'équation réduite de la droite CD alors donc on a l'équation réduite de la droite CD et de la forme bien sûr l'équation CD bien sûr l'équation réduite المعادلة المختصرة ديال المستقيم سيت راه على شكل y تساوي x زائد b ديما الوغ دونك كنبداو cherchons a فوالا دونك هنا درنا y دي موان y سي دونك هنا ما ننساوش بلي راه واحد اخر مثلا اش غادي يدير واحد اخر غادي يدير y سي موان y دي غير لتحت هنا خاصك دير x سي موان x دي فوالا لو ميم اوردر y سي موان y دي خاصك لتحت دير x سي موان x دي واحد اخر غادي يدير y دي موان y سي على x دي موان x سي بحال خاصك غير الا سبقتي هنا دي الفوق خاصك تسبق دي هنا فوالا و لوغدوني راه كيكونوا الفوق و لي زابسيس كيكونوا لتحت فوالا دونك دابا غادي نعوضو y دي ها هي y دي هي 10 موان y سي 2 فوالا sur x دي هي 1 moins xc donc xc هنا اصلا عندها موان مع هاد لو موان فوا موان تولي بلس 3 فوالا égal 10 moins 2 هي 8 1 plus 3 هي 4 8 sur 4 راه هي 2 فوالا دونك اذا لا droite سي دي ليكواسيون ديالها دابا غادي تكتب على شكل y égal دونك لقينا دابا a لقينا اشنو كيساوي ها هو 2 x بلس b فوالا دونك اشنو خاصنا دابا خاصنا نلقاو b فوالا دونك cherchons b دونك نبداو نختارو مثلا لو بوين c donc on a c appartient à la droite CD signifie que yc égale à 2 fois x plus b فوالا داكشي اللي قلنا قبيله لأن نعوضو y واحد اخر مثلا غادي يختار d بحال اختار y d تساوي 2 fois x d plus b donc yc هي 2 هي yc égale à 2 fois xc هي moins 3 voilà plus b est égal 2 fois moins 3 هي moins 6 plus b est égal donc غادي نجيب 6 لهنا غتولي بلس 6 دونك سي 8 فوالا دونك بي لقيناها هي 8 فوالا دونك ليكواسيون ريدويت ديال لا droite سي دي هي y égal à 2 a دونك a راه لقيناه هي 2 فوالا و b راه هو 8 فوالا دونك راه ديما نفس الشيء كيتعاود فوالا دونك غندوزو ليكزومبل 3 حاولوا تقادوه بوحدكم Voilà donc on a déterminé l'équation réduite de la droite D passant par les deux points M et N. Voilà. Donc on a donc l'équation réduite de la droite D de points et de la forme y égale à x plus b. Voilà, il y a la forme générale. Alors, on va A.
ديما كنقولو cherchons A. قلبوا على A. دونك A إيكال. دونك قلنا كنختارو يا إما N يا إما M بحال نختارو مثلا حنا YN. نبدا YN moins YM. الوغ دونك هنا لتحت غادي نبدا ب XN moins XM. فوالا YN دونك هاهي YN هي 8 moins YM أصلا عندها موان يعني غتولي بلس 2 XN 6 moins XM moins 4. فوالا est égal 8 plus 2 هي 10 sur 2 هي 5. فوالا دونك دابا لقينا A. دونك هاد لا droite D هادي l'équation réduite ديالها غادي تكتب دابا 5x plus b. فوالا الوغ دابا خاصنا b. cherchons b. الوغ اش غنديرو تاني بويسكو غنختارو وحده في النقط. دونك راه قال لي هاد droite D passons يعني تمر من M و N. فوالا دونك يمكن ليا نعوض وحده في هادو اللي بغيت نختارو M puisque M appartient à la droite D. alors on signifie que YM كتساوي 5 fois XM plus B. فوالا كناخدو هادي هادي كنعوضو فيها Y ب YM و X ب XM. YM هي moins 2. فوالا ها هي moins 2 est égal à 5 fois XM. XM ها هي 4 plus B. Voilà. Moins 2, 5 fois 4 هي 20 plus B. Donc moins 2 غادي نجيبو 20 تولي moins 20. Donc هي moins 20 22. Voilà donc B هي moins 22. كنجي لهنا كنقول له donc la droite D l'équation réduite ديالها هي A لقيناها هي 5 X و B لقيناها هي moins 22. فوالا دونك هذه هي l'équation réduite ديال la droite D. فوالا دونك ها هما المراحل كنلقاو A cherchons A. كنكتب ليه بعدا l'équation réduite هي دو لا فورم هي لا فورم ديالها. دونك خاصني نلقى A و خاصني نلقى B. A ها هي الطريقة باش لقيناه و B راه كنختارو وحدة من النقط. فوالا اختارينا M YM moins 2 هنا 5 fois XM fois 4 هي 20 و جبنا 20 لهنايا moins 22. فوالا Voilà en le dernier exemple. Donc déterminer l'équation réduite de la droite delta passant par les deux points E et F. Voilà donc بغينا تاني l'équation réduite de la droite delta اللي كدوز من هاد les deux points E et F. Voilà donc غنتبعو تاني les étapes. Donc on a la droite delta l'équation réduite ديالها قلنا أي مستقيم راه l'équation réduite il est de la forme AX plus B. Voilà donc كنبداو ب A. donc cherchons A. voilà donc A égale donc غنطبقو القاعدة. donc يا إما نبداو ب E ولا F بحال donc غنديرو YF moins YE sur XF moins XB. voilà égal alors YF il y a 9 moins YE 5 sur XF il y a 1 moins XE أصلا عندها moins يعني plus 2 9 moins 5 il y a 4 1 plus 2 il y a 3. voilà donc دابا لقينا A il y a 4 sur 3 donc غنخليوها هكا بلا ما نقسموها. donc دابا لقينا l'équation réduite de la droite delta هي donc A لقينا فيه 4 sur 3 X plus B. فوالا راه ماشي ديما هاد A كيكون يعني عدد بحال 4 2 3 يقدر يكون ها هي 4 على 3. خصنا نشوف هاد العدد واش قابل للاختزال باش نسامبليفي. فوالا alors دابا خاصني B. alors donc maintenant cherchons B. voilà donc B قلنا كنديرو alors donc puisque donc نختار واحد النقطة قال لي دلتا باسون يعني راه
كدوز من هاد او اف، يعني يمكن لي نختار واحد النقطة من هادو، نختارو مثلا اف puisque f appartient à la droite delta. donc هاد y يمكن لي ندير فيها y f 4 sur 3 fois xf voilà plus b. alors donc yf هي 9 4 sur 3 fois xf اللي هي 1 plus b est égal voilà donc هنايا 9 4 sur 3 fois 1 هي 4 sur 3 plus b. voilà donc دابا غادي نجيبو هاد 4 sur 3 هنا غادي تولي moins 4 sur 3 voilà donc هنايا réduire au même dénominateur نوحدو ليهم المقام هاد 9 راه عندها 1 donc 3 fois 9 هي 27 moins 4 sur 3 voilà donc دابا لقينا b égale 27 moins 4 هي 23 sur 3 voilà donc هذا راه il est irréductible يعني ما يمكنليش مازال نسامبليفيي donc b égale 23 sur 3 voilà donc كنجي كنقول ليه donc دابا l'équation réduite de la droite delta هي y égale a هي 4 sur 3 plus 23 sur 3 voilà ها هي l'équation réduite نقدر نلقاوها على هذا الشكل. voilà donc هادشي اللي كاين في la deuxième partie ودابا غندوزو la dernière partie 3. voilà donc درنا l'équation réduite d'une droite, درنا comment déterminer l'équation réduite d'une droite. دابا غادي نديرو parallélisme et perpendicularité des droites يعني التوازي والتعامد ديال المستقيمات. voilà donc نبداو بالاكتيفيتي. voilà un repère orthonormé يعني متعامد ممنظم. donc هنا عندي une droite l'équation réduite ديالها ها هي y تساوي -5 sur 8x plus 5. عندي une autre droite l'équation réduite ديالها هي وعندي واحد لا droite اخرى اللي l'équation réduite ديالها ها هي. فوالا دونك هاد لي droites هادو شنو كنلاحظوا بلي ils sont parallèles. فوالا دونك الا كنشوفوا هاد l'équation réduite ديالهم شنو كنلاحظوا فيها هاد y a le coefficient directeur هو le coefficient directeur هي -5 sur 8 و l'ordonnée à l'origine ها هو 5. هاد لا droite هادي envers le coefficient directeur ديالها هي -5 sur 8 مزيان و l'ordonnée à l'origine ها هو. إلا جينا تاني لهادي حتى هي le coefficient directeur هي -5 sur 8. فوالا دونك كنلاحظوا راه عندهم le même coefficient directeur. فوالا دونك هذه هي القاعدة الأولى يعني إلا كانوا عندي دو droites parallèles راه عندهم le même coefficient directeur. donc par exemple delta parallèle avec d donc راه a ديال دلتا دونك كنكتبوها بحال هاد الشكل a ديال دلتا يعني لو كويفيسيون ديريكتور ديال لا droite دلتا راه ايغال او كويفيسيون ديريكتور ديال دي. فوالا دونك هكا كويفيسيون ديريكتور ils sont égaux الا كانوا parallèles. alors donc voilà troisièmement droite parallèle et droite perpendiculaire. premièrement parallélisme يعني التوازي. donc propriété 1 قال لك soit او يجي un repère orthonormé d et delta de droite tels que donc les deux droites d ها l'équation réduite ديالها و delta l'équation réduite ديالها هي. voilà donc سميناها a'. وهنايا مثلا b'. هنا نديرو b'. alors donc قال لك si a égale à a' إلا هاد لو كويفيسيون ديريكتور ديال d كيساوي لو كويفيسيون ديريكتور ديال دلتا دونك شنو كنستنتجو هنايا alors d parallèle avec delta. voilà donc هادي باينه دو droite عندهم لو ميم كويفيسيون ديريكتور راه ils sont parallèles. او لا يمكن ليا تاني نقول الا كانوا عندي دو droite d دلتا parallèle دونك هنا تاني اش يمكن ليا نقول تاني من الجهه الاخرى بلي راه لي كويفيسيون ديريكتور ديالهم ils sont égaux. فوالا دونك راه ا كتساوي a'. دونك هادي راه قاعده ساهله. فوالا دونك هادشي اللي كاين في هاد لا بروبريتي. donc on dirait un exemple. voilà donc il y a soit une droite AB d'équation réduite هي l'équation réduite de la droite AB قال لك détermine l'équation réduite de la droite D passant par un point E et qui est parallèle à AB. donc عطاني واحد AB
l'équation réduite ديالها ها هي كي نكتب بحال هكا a b de point l'équation réduite هي 5x plus 1 voilà قال لك déterminer l'équation réduite de la droite d واحد la droite d بغينا l'équation réduite ديالها بحيث شنو عطاني في هاد لا droite d قال لك passant par un point e يعني كدوز من واحد النقطه e et qui est parallèle à b voilà alors donc كيفاش غنجبدو هاد l'équation réduite ديال هاد لا droite d اش قال لي il est parallèle avec la droite AB يعني متوازية يعني هاد لا droite AB ها هي مثلا ها لا droite AB قال لي بلي هاد لا droite D راه باراليل مع هاد AB فوالا دونك اش يمكن لينا نستنتجو اش قلنا في باراليل كي داير لو كويفيسيون ديريكتور ديال هاد لا droite D و لا droite AB دونك ils sont égaux دونك A ديال AB راه كيساوي A ديال D فوالا دونك هذه هي المعلومه الاولى اللي عطاني دونك هنا كنقول ليه puisque la droite AB parallèle مع هذيك la droite D دونك راه A ديال AB كيساوي A ديال D كيساوي شحال هو A ديال AB اصلا ها هو 5 كيساوي 5 فوالا donc d'abord D, l'équation réduite ديالها y égale à 5x plus b. Voilà. ها هي l'équation réduite دابا خاصني b. alors donc b كيفاش كنا كنجبدو b كنقلبوا على شي نقطة اللي كاينة في هاد لا droite d. فين هي النقطة ها هي قالك passant par le point E. donc غادي نجي نقول ليه puisque يعني هذيك لو بوين او ابارتيان قالك باسون كدوز منها يعني راه تنتمي لا droite دي دونك y او دابا غادي نجي نعوض هاد y او ايكال 5 فوا x او بلس b فوالا باش نلقى هاد b دونك y او شحال كتساوي هي 6 y او دونك ها هي ايكال 5 فوا x او ها هي 2 plus b voilà donc 6 5 fois 2 هي 10 plus b donc b غتساوي 6 غنجيبو هاد 10 لهنا غتولي موان 10 donc هي موان 4 voilà donc b égale moins 4 donc l'équation réduite دابا ديال لا droite ديال اش غادي تكون y égale donc a ها هو راه لقيناه 5x و b هي moins 4 فوالا هي دابا ليكواسيون ريدويت ديال لا droite دي الوغ دونك نعاودو تاني هاد التمرين كيفاش درنا ليه دونك قال لي سوا اون droite ها هي لا droite ا بي عطاني ليكواسيون ريدويت ديالها قال لك ديتيرميني ليكواسيون ريدويت ديال واحد لا droite دي باسون كدوز من واحد النقطه او اي كي باراليل فوالا دونك هاد باراليل هادي اشنو عطاتني بويسكو قلنا بويسكو ا بي باراليل مع دي دونك راه ا يعني لو كويفيسيون ديريكتور ديال هاد ا بي اللي هو هاد 5 راه كيساوي لو كويفيسيون ديريكتور ديال هاد لا droite دي اللي كيساوي 5 فوالا دونك لا droite دي راه حتى هي لو كويفيسيون ديريكتور ديالها غادي يكون 5 فوالا علاش حيت ils sont parallèles قلنا دو droite parallèles عندهم لو ميم كويفيسيون ديريكتور الوغ بقات لي هاد بي غادي نلقاها من هاد النقطه هادي قال لي هاد لو بوين او ابارتيان هاد لا droite دي علاش حيت قال لك باسون par le point donc يمكن لي نعوض y وغادي نلقاو b فوالا هادشي اللي درنا الوغ دونك دابا غندوزو كملنا الباراليليزم التوازي دابا غندوزو البيربونديكولاريتي يعني التعامد الوغ اكتيفيتي دونك فوالا ان روبير اورتونورمي دونك عندي واحد لا droite ليكواسيون ريدويت ديالها هي وواحد لا droite اللي هي بيربونديكولير معاها ها هي ليكواسيون ريدويت ديالها فوالا دونك هنايا بالنسبه للبيربونديكولير كنلاحظوا بلي بعدا ما عندهمش لو ميم كويفيسيون ديريكتور وما عندهمش لو ميم اوردوني ا لوريجين فوالا دونك هنايا ne sont pas parallèles alors donc هنا شنو كنديرو كناخدو لو كويفيسيون ديريكتور ديال هذيك لا droite لي اون روج فوالا الا ضربناه في لو كويفيسيون ديريكتور ديال هذه لي اون vert
sur 6. Alors شحال غادي نلقاو simplifié par 7 علاش حيت كاينه هنا لا multiplication يعني عندي لو droit باش نسامبليفي عندي الحق نسامبليفي وهنايا تاني عندي الحق نسامبليفي par 6 دونك اش بقى ليا بقات ليا موان 1 فوالا حيت الا سامبليفيت كتبقى 1 وهنايا كاينه واحد لو موان يعني موان 1 فوالا دونك هذه هي القاعده ديال لا بيربونديكولاريتي يعني كيقول لك الا عندي دو droite دلتا perpendiculaire à D alors donc A le coefficient directeur ديال دلتا إلا ضربناه في le coefficient directeur ديال D راه كتعطينا موان 1 دونك إلا ما لقيتش موان 1 لقيت شي عدد آخر 1 ولا 2 ولا تنقول ليه دلتا et D ne sont pas perpendiculaires donc propriété 2 alors deuxièmement perpendicularité donc soit où j'ai un repère orthonormé D et delta de droite tel que donc هنا تاني D à l'équation réduite ديالها delta à l'équation réduite ديالها أنا B prime donc si A fois A prime إلا ضربنا le coefficient directeur ديال D في le coefficient directeur ديال delta راه كنلقاو موان 1 donc هنا شنو كنقولو بلي D perpendiculaire مع delta والعكس إلا قال لنا بلي دي و دلتا بيربونديكولير يعني راه ا فوا ا بريم كتساوي موان 1 فوالا دونك نديرو تاني ان اكزامبل 2 دونك قال لك سوا اون droite دي سي ولا سي دي d'équation réduite فوالا دونك عندي دابا لا droite سي دي ولا دي سي équation réduite ديالها 2x plus 4 مزيان قال لك déterminer l'équation réduite de la droite delta passant par E voilà كما قال لنا قبيله alors هاد المره قال لك perpendiculaire à DC ولا CD à la droite DC donc غنبداو تاني on a l'équation réduite ديال دلتا هي اللي كنقلبوا عليها دابا l'équation réduite ديال دلتا راه هي de la forme à x plus b voilà هادي ما فيهاش شك هكاك puisque دلتا perpendiculaire ها هو قالها لي هنا perpendiculaire على لا droite CD donc اشنو كتعني قلنا قبيله donc A fois delta donc A ديال delta le coefficient directeur ديال delta fois le coefficient directeur ديال CD اش كتساوي الضرب ديالهم كتساوي موان 1 فوالا الوغ دونك A ديال delta هو اللي كنقلبوا عليه fois A de CD le coefficient directeur ديال CD ها هو هي 2 fois 2 égale à moins 1 voilà donc هادي راه بحال المعادله ليكواسيون donc A delta le coefficient directeur ديال دلتا اش غادي يساوي donc كنا كنقولوا 2x égale à 3 مثلا donc x اش كتساوي اذا كنقسموا هنايا sur 2 هنايا sur 2 باش تختزل 2 اولا كنقولوا x هنايا كاينه لا multiplication donc كتولي la division x égale à 3 sur 2 voilà donc la même chose هنايا donc a ديال اش غتساوي moins 1 على 2 voilà donc ها هي دابا كاين le coefficient directeur ديال دلتا donc دلتا coefficient directeur ديالها هو moins 1 sur 2 x plus b voilà دابا خاصنا تاني هاد b donc قال لي E appartient à la droite donc puisque E appartient à la droite delta donc YE est égal moins 1 demi XE plus B est égal YE il est 5 moins 1 demi fois XE ligne 1 plus B est égal donc moins 1 demi fois 1 il y a moins 1 demi donc غادي نجيبو 1 demi هنايا غتولي plus 1 demi voilà donc نديرو توحيد المقام غادي نلقاو B égale donc 5 fois 2 هي 10 plus 1 sur 2 donc B كنلقاوها هي 11 sur 2 voilà donc l'équation réduite ديال la droite delta دابا هي y égale moins 1 demi x plus 11 sur 2 voilà هي l'équation réduite ديال la droite delta
الوغ دونك هادشي راه غادي نديرو مازال في لي زيكزارسيس. دونك هادي راه كتكون في الامتحان في الجهوي، ديما كتكون السؤال الاخر في هذا الدرس، يا اما بيربونديكولير ولا كيقول لك باراليل. اي اون ناريت لا. دونك راه هادشي اللي كاين في هاد لو كور. دونك لا بارتي اللي جايه ان شاء الله غادي يكونوا فيها لي زيكزارسيس كوريجي. اي بون كوراج ا تو الموند.